هتقتلي ابني يا بنت الكلب، هتقتلي ابني وشرف امي، وشرف امي اللي خليك تتمني الموت. الحقوني الحقوني، الحق صرخي صرخي، عايز ابوك يسمع صريخك من هنا والمصحف نخليه يبوس جزمتي عشان اعتقك، وهقتلك يا فريده هقتلك. تقتل ضناها ما تستاهلش الرحمة، تستاهل الموت، وانا هقطع من جسمك نسايل نسايل. زوز امر ما عليك، البنت دي تتحبس، لا اكل ولا شرب ولا ميه ولا شمس ولا هوا لحد ما نشوف لها تربة ندفنها فيها. لا امر افندينا. يا الله